دلوقتي انت بتتكلم على ان افريكا هوب بتعمل واحده من الحاجات افريقيا ترى، فازاي ممكن ده يتبني عليه في فكره اعاده ربط المصريين اللي هم بيتقال لهم انتوا سبيشال كيس بقاره افريقيا؟ برضو يقول الشاعر لعمرك، يعني وحياتك يعني لعمرك ما ضاقت بلاد بأهلها ولكن أحلام الرجال تضيق. لعمرك ما ضاقت بلاد بأهلها ولكن أحلام الرجال تضيق. يعني عايز يقول لك إن كل حاجة ليها حل، كل حاجة ليها طريقة. قد يكون أنا مش راجل بتاع استثمار ولا اقتصادي ولا كده، ولكن أقدر أعمل الحاجة دي اللي أنا بقول لك عليها، اللي هو الجزء الخاص بالعمل الاجتماعي التنموي اللي بيحصل ده، اللي هو شيء هام جدا جدا. ايه اللي ممكن ينبني عليه عن طريق الاقتصاديين والناس المهتمة بالاستثمار؟ اكيد اشياء كبيرة جدا، بس انت لابد زي ما ذكرت انك تبني الثقة المفقودة دي بداية. طب ازاي ممكن تبني الثقه المفقوده دي؟ حاجات زي اللي بتحصل دي، ازاي الحاجات دي تحصل لها سكيل اب، وتبقى بدل ما انت بتعمل 500 400 نظارة 1000 نظارة مش عارف ايه، ازاي تعمل الحاجات دي على سكيل اكبر؟ ازاي تساعد؟ انت عندك علاقات وطيدة دينية سواء كمسيحيين او كمسلمين. انا علاقة باثيوبيا فيما يخص الكنيسة الارثوذكسية، ان انت البابوية موجودة في مصر. الاسلام، هذه القارة الوحيدة المسلمة في العالم اللي اغلب سكانها مسلمين، الوحيدة، ومش اسيا، مش حاجة تاني، صح. قارة افريقيا.